انا ما بعرف ليه بضربني الحماس وبقرر اطبخ اشياء انا مش قدها. اليوم حنعمل سبانخ ورز يلي صرت مغسلتهم شي 20 مرة تصاروا هيك، ومن هون بتعتبري انه خلصت الطبخة لانه ما بقي شي اصلا. شوية زيت زيتون، بصل، لحمة، رح زيد فلفل اسود وشوية قرفة لهاللحمة. رح زيد لها 2 من هول مرقة العظام يلي عملناها قبل بمرة. وهلا بنزيد السبانخ، رح رش رشة ملح، هلا بعد شوي بيختفوا. هي هون اختفوا. ثوم وكزبرة خضراء. هون فوق. ما احنا بالبيت عند ماما ما بنحط لها كزبرة وثوم. جوزي ما حب على طريقتنا فعم جرب هاي الطريقة. بالبيت بنشفها من المي تقريبا، جوزي قال لا لازم يكون فيها مي كتير، هيك بياكلها عند امه. طبخة خلصت وان شاء الله تعجبه لجوزي. شو رأيك هيك بيكون شكلها؟ هيك الشكل الطعمة لندوق.